بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الثناء والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. تشيمو تاسا كركاتشيو بلوغ المرام من أدلة الأحكام نخبطهم لانغو كتاب الجنايات. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل في عميا أو رميا بحجر أو صوت أو عصا فعليه أقل الخطأ، ومن قتل عمدا فهو قود، ومن حال دونه فعليه لعنة الله. أخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه بإسناد قوي. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمسك الرجل وقتله الآخر يقتل الذي قتل ويحبس الذي أمسك. رواه دارقطني موصولا ومرسلا، وصححه ابن القطان ورجاله ثقات، إلا أن البيهقي رجح المرسل. وعن عبد الرحمن بن بلماني أن النبي صلى الله عليه وسلم قتل مسلما بمعاهد وقال: أنا أولى من وفى بذمته. أخرجه عبد الرزاق هكذا مرسلا، ووصله الدارقطني بذكر ابن عمر فيه، وإسناد الموصول واهن. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قتل غلام غيلة فقال عمر: لو اشترك فيه أهل صنعاء لقتلتهم به. أخرجه البخاري. وعن أبي شريح الخزاعي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن قتل له قتيل بعد مقالة هذه فأهله بين خيرتين، إما أن يأخذوا الأقل أو يقتلوا. أخرجه أبو داود والنسائي، أصله في الصحيحين من حديث أبي هريرة بمعناه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ستاسة مكرك كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام، كتاب الجنائيات. حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: من قتل في عمية أو رمية بحجر، يعني من قتل أبا معناه قتل، معناه إزهاق النفس مباشرة أو تسببا، كواي مونتو نكون بلمونتو يعني مباشرة، أو تسببا كواي دي سببه ومونتو أو كواي ناكفة. مباشرة كواي نقتلا قوري أمبو نقتلا البانجا كم بيجا إيو هذا مباشرة. أما تسببا إما كواي نمبمانا تهبا قوري كم بيجا مونتو أو كم مبلا أو كم تلا مونتو أو كم لاتلا شواقا إيمو سيمبا أمبو أي تشينتو جوانتو ويتشينتو إيشو نايو كلمكي كموجا مونتو أو إيو هو تسببا. في عمية معناه محل زحمة. إذا كان مثلا مكة وقت يا حجة زحمة زيكو إذا أمبو أنتو محل وتزوان بيرا ولنقلوان بيرا أبو ناو إيو زحمة أو مونتو أو يتشواي أبو محل زحمة، يعني فيلي محل إيو زحمة فيلو. أمو رمية محله لتلونو أونا كمسكوما مونتو مينجين مسكتيني مثلا وقت يسلا جيما نخصلوا أونا مسكوما تشي مونتو فيلي إيو هدو نايو رمية. وهدو إساتينا يعني تشواي فيلي لمنا إيو أو يعني بحجر، يعني أمولة اللي إجيوه بالشيلي إجيوه إيو وفليلي، أو صوت يعني مونتو تشواينكو بيقوا كغرباشي، يعني مثلا إقامة الحد أو جسيو لمنا إيو أمبو بشيلي كتلوتي ما بجسي صوت، يعني فيلي لمنا إيو يعني صوت أو عسى أمبو لوتي بقليلو يعني فليلي إيو ينتي. فعليه تينا مونتو أيو هو إلوكي عقل الخطأ، يعني الدية يموتو مبلل مونتو خطأ، يعني دية يا خطأ. لمنا إذا زنتو اشتلوكا يعني شوائي مونتو كركا محل زحمة أريدي أمبو نقول تلانوا أمبو بشيك تجيو أمبو بشيك كالوتي إذا زنت لمنا إذا زنت
وهذا قتل خطأ يعني هو عليه يعني عقل معناه أهلية وتموله يو دي يو خطأ ni أهلية وتموله. ومن قتل عمدا يعني نموت نايه بلو كخستي فهو قودا يعني القود معناه نيو قصاص يعني شوية ملمونت كقستي. ومن قتل عمدا يقصد يعني موت شوية ملمونت آدمي معصوم يعني موت مع دم معصوم الدم فيقتله يعني فيه قصاص أو يعني نفس الوقت قصاصي ناي كبلوه شوية ملمونت كقستي ناي هواي مونت أو ناي كبلوه. ومن حال دونه يعني حال دون القصاص يعني مونتو يعني شوي هدي هفنيزوي قصاص مونتو شوي ni مسؤولي ambo na usulta na nguvu yani hadire mtu huyo ublowi ba ambo nso kufanya shafaa yani isqatu hadd min hududillah maadamu mtu fulani ublela aisuluha na hado jawabu zonte yani kuisanya fanya khiana tambe hizo zonte وايو يعني حالة دون يعني القصاص يعني فعليهم تومي صلى الله عليه وسلم حدي إلوك من تقوله لعنة الله لعنة مجيتو برشيزة كرحمة يمجيتو أو نحرسية واي برشيزة فنز بعيدي نرحمة يمجيتو إساتينا جواب خطر سو سهل يعني أبتينا لعنة هما تكون جملة خبرية يعني أن الله لعنك ومجيتم لعنيلي ambo yahtamilu huwa jumla inshaiya kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kulomba dua alikuwa Allahumma al'anhu yani na dua ya mtume ni mustajab chuaye mtume sallallahu alaihi wasallam na kulomba dua alikuwa mlaani mtu huyo yani maana so chinto sahali ni dua ya mtume sallallahu alaihi wasallam mustajab huwa tena mtu huyo tena lamna hiyo chuaye fanyize isqat alqisas yani alayhi la'natullah la'na ya mujitu huwa iluke حالة دون القصاص مع استحقاقه يعني معناه يثبتي لك كوا منتو يستحق قصاص يعني يفع أسقطه هو ظالم تلان منتو ظالم يعني دعوة المظلوم لا مستجاب دعوة المظلوم مستجاب نتشوى متومي صلى الله عليه وسلم أنا عندي اللي انزلوا بالدعاء هذه اللهم لعنه يعني معناه ان الدعاء يا مظلوم نانكو نتومي صلى الله عليه وسلم ملعنيله هو مستجاب الدعاء مجيد سبحانه وتعالى وجيب دعاء لمنائيه. أخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه بإسناد قوي. سنتين حديثي زي فائدة. أولا من قتل في حال يعني يجهل قاتله يعني جوايو موت أبليلا هيسوي موت مبليلا إساني كان محل سيو نقتلوكو زحمة إزو يعني وانتو وينجي نقتلوكو هيسوي تينا نقلتلونو كأبا هيسوي موت مبليلا يعني ما هيسوي أبو تينا هدوائيو دية الخطأ في عمياء أو رمياء إزو بليزيبا تكون في ديته في بيت المال يعني دياي هو كركبيت المال المسلمين يعني الدولة ديو تمولو يعني كخسانة هذا يسوي موت مبليلو لأن لا يضيع دمه معصوم كزكبها مازي إيو معصوم كزكبها هو الدينا نختمولو دي نختمولو وحاكم دي نختمولو هو الراجح إيون ديون راجحي كقوا ديا حاكم دي نختمولو. قيل بعض أهل العلم هدي أن ديته جميع من حضر لأنه مات بفعلهم يعني ومو هذا أهل العلم دياي نوانتو أو بنت وإلينو أبو يعني وتسكمانو حتى منتو فيلو ديا وانتن ديو تختمولو وانتو أو يعني بعض أهل العلم وهذا قيل لا دية له لأنه لم يوجد يعني قاتل بعينه يعني تنبى ديا منتو أو ومو هذا كفساني هذا هيسوي بمنتو مبليلو يعني مثل ذلك يعني موت من مات في زحمة جمعة وطواف يعني نلمنا إيو يعني سلياجي ما موت في لو عم بطوافه نلمنا إيو لكن الصحيح كقوادية وتمولو حاكم ديه وتمولو ويعني أو أمير المؤمنين أمو رئيسي يا موي أويو ديه وتمولو كبيت مالي المسلمين. نخزنا نقول حديثي أن القتل بما لا يقتل غالبا لا قصاص فيه يو يعني موت جواي فيلي لتشينتو هيبلي وانتو غالبا كان إيسا بشركة جيوة مثلا أمبو بشركة
chiluti mape bishila ambo inakusukomanoa ambo yani inakuletelwa na kaapa na kaapa file lamna hiyo isa tena hiyo ina kisasi huayo inayo dia inayodia na kwanza na kaapa ana alqatl alamda mujibun lilqisas wa muntu chuayo ublela ka qasti wa ni wajibu kwayo muntu oyo nafanyizwa kisasi na yeye na kublowa na kwanza na kaapa anna alyada يعني هائلا دون أن تنفيذ القصاص أو دية فعليه لعنة الله مونتو تقحاول فني شفاعة أمبو نفني حيلة وكواي تروشا قصاصي إيو مونتو أو بلوانتو أمبو تواينا السلطة نزونغوفو هذا مونتو أوها أبلوي مونتو أو إلوك لعنة يمجيتو سبحانه وتعالى فصاني هذا يعني فإنذا جواب ذا قلتا كلو ككواي إسقاط حد من حدود الله جل وعلا. كذلك أيضا من فوائد هذا لكن إذا اعترف القاتل يعني تواي اعترافي أو مونتو أو مبليلو لكن خطأ لا عمدا يعني سوء توايو خلط يعني توايو قتل عمد كقصدي يعني نايه بلوة مونتو لمنا إيو تواي فنيزه حديث ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث قال إذا أمسك الرجل إذا أمسك الرجل رجل وقتله يعني مونتم شيشيله مونتو مينغينه كانوا ماك إلى مونتو مبليله مونتو أويو شيشيله وجمينغينه إلى مبليله مونتو أويو إساتينا تشواي تلشيله لمنا إيو يعني وقتله الآخر مونتو مينغينه مبليله يقتل الذي قتله يعني أو مونتو مبليله أويو هبلوا ambo muntu mshishilo ha ublowi wa yuhbasu alladhi amsaka o muntu mshishilo ublela oyo nayo hutulwa habasani ufungowa muntu oyo rawahu Daruqutni isa tena mas'ala hii yani huwa ni lamna ningi awalan chiwaye mshishile yani katikao yumutawafuq yani yani wapatanene hadewe mshike na amina mubla hade jisio yuqtalu jami'an walwawu bahublowa والواو هبلوا يعني كساني هذا اتفاقي ووapatane kwa hao wanasura mubla muntu oyo moyo mshika mo mingine kuya kumduraka chisu amba kumbika kalpanga kumubla almuhim chuayo tushe lamna iyo walwawu au hublowa chuaye mshishile yani walwawu yimo ittifaqi min tawatu lakini sio kwayo uyu haisi kwayo unasura mubla yani wapatanene kwayo umshika yani unaye kuya maana kumfanya chintu mape sio kwaye lakini kumubla hapo chuao itushie chuaye ublela muntu oyo isa tena o muntu mublelo hublowa o mingine hutulwa habasani iyo ala almadhhab na baadhi ahli ilmu hadi qila yurja lil imam ndiye hukumu yayetu hukumu imamu hukumu iyo itaktalowa chuaye hukumu nayo kublowa hublowa chuaye hukumu mtahabasani naye itaktalowa habasani lamna ya tatu chuaye msishile haisi uyu kwaye muntu uyu tamubla ambo hamubli haisi yani yamshishile kama tezo ni kana matezo tu wanaktezan mathalan ile mshishile kachunume jisi uje mingine ile naye jisaye mbishiro mublele o muntu mublele hublowa lakini o muntu mshishilo fala shay'a alayhi tana takku ayi chintu ulike tana atasulaka kake wala dia wala hata hafungowi kasani hada yenta kusudila kwaye na kumubla يعني ولو نقصد لك واي نقتزناي نقتزو او تينا افنيو تشينتو حديثي يعني انه فائده نينجي حديثي مفائده نينجي مو فائده كان اولا من امسك يعني فقتل الاخر يحبس الممسك ويقتل القاتل يعني مونتو تشامشي شي مونتو يعني مونتو اويو كان مايك اوبليلا او مونتو اويو شيشيلو يعني هتلا حباسة او مونتو مبليلو ناي هبلوه فائدة إذا اجتمع المتسبب والمباشر الضمان على المباشر شوية كمانجيني أبا المتسبب إسا يعني او شيشيلو هذا متسبب والمباشر هذا ضامن مونتو تشينا شوية قتل شوائم يعني شوائم إذا اجتمع المتسبب والمباشر فالضمان هذا على المباشر يضمان ومونتون دي فنيزو ومبليلو
dhamana iruke takuo kasana hadan die fanze mubashara iyo qatli iyo tena hadithi يعني حديث أبو هريرة رضي الله عنه